ليك معلمي، فتون رفيقتي من زمان، واللي بعرفه عنها أنت ما بتعرفه. هي بتعصب وبتنرفز، بس هذا كله من برا، بس من جوا قلبها كتير طيب. كل عمرها بتدور على حدا يساعدها وعلى كتف حنون تحط راسها عليه. أنت اسمع مني، لأنه إذا ما سمعت مني مستحيل تزبط قصتك مع فتون. ولك يا متخلف، ما دام بتفهم كل هالقد ليش ما ساعدتوها للبنت بأكثر وقت كانت هي فيه بحاجة إلكن؟ معلمي شو بك؟ لك أنت شو عملت هلا؟ مشان الله لا تبكي، فوت فوت لجوا والبس أي شيء من عندي. لك ليزا لسه امبارح غسلتهم، ما رح أخلصوا من لسانها. معلمي أنت مثل الأولاد الصغار. الزام أدبك. مو الصغار، كبار، بشرفي عيب. معلش البس هالكنزة معلمي. البس البس. والله تموتني ليزا. برأيك ممكن فتون تتأثر بهالخطة؟ طبعا أكيد بتتأثر، أنت ريح لي حالك. بتعرف شو شغلتك من اليوم ورايح؟ شو؟ بطل خارق، بتشارط؟ يا ربي نظف بسرعة يلا. أنت بس كب وأنا بنظف وراك. ليزا؟ هذا أنت؟ لا، انتو شو عم تعملوا هون بهذا المنظر؟ لا ليزا، ليزا، ليزا شو صار لها؟ ليزا حبيبتي انت منيحة؟ ليزا، ليزا، ليزا. لك عماد شو عم بيصير؟ معلمي ساعدي مشان نفوتها لجوا.